كل الناس أنا أمامي جميلة، لأنه اللي خلقها ربي، واللي تعلموا سواء 1%، 1000%، اللي هو ينقلوا يشاركوا للآخرين، لأنه الشمس حتشرق وحترجع تشرق. إذا حقعد ما حسامح حالي وعاتب عالي، فأنا صرت مكانك سر وغلط كثير وقاعد أتعلم ما زلت من غلطاتي. أبكي إنه أكون قصرت بمشاركة معلومة تفيد الطرف الآخر. أهلا وسهلا بكم في برنامج طبقات. معانا اليوم الجميل نواف نصار. حنتكلم على حب العالم، حب الناس، نتكلم على الابتسامة وكيف يجي منها الإبداع والتطور. سووا القهوة وتعالوا نفك الطبقات. أهلا وسهلا بك في برنامج طبقات. أهلا بكم. أنا استلو شرفتنا بحضورك. والله أنا ابتديت يعني أستأنس أكثر بهالطبقات اللي قاعد أشوفها. طيب حلو، بس ما سمعتها لسه. طيب جاهز لأول طبقة؟ إن شاء الله. أنت مين من غير نواف اللي يعرفوه الناس؟ أنا واحد من اللي عايش في الكرة الأرضية، اللي يستمتع بطبيعة الكرة كلها الجميلة اللي خلقها ربنا، وما زلت بتعلم منها إنه كيف هذا المكان الطبيعي الجميل اللي عم بيعطينا كل يوم صباح مساء. أنا هذا. تحس الفنان نواف مستوحى من حب التطلع والانفتاح للعالم؟ إحدى الزوايا أو الطرق اللي بتخليني أحب العالم، لأنه الطبيعة بتعلم منها، استمتاعي بالأيام بالأوقات شيء جدا جميل، وإضافة بتعلم من اللي حواليا، بتعلم من تحدياتهم، من عطائهم، من انغلاقهم، من فكرهم، من ثقافتهم، من استطلاعهم. إيش يلهمك؟ أشياء كثير. اللي يلهمني إنه أنا أكون الفضول حقي يخليني أتعرف على جميع البشر بمختلف ثقافاتهم وليست فئة معينة، عشان أقدر أبتدي أستلهم من الإنسان اللي عايش مثلي في الكرة الأرضية، وإيش قاعد يعكس، هل هو كريم، هل هو بخيل. يعني نقدر نقول إنه نواف عبارة عن شخص شغوف يبي يشوف الحياة بشكل ملون، كل الناس يمثل لون معين في نظره، كلهم يلهموا، كل البشر يلهموك. صحيح. حلو. الكبير الصغير. إذا مقدار الرضا عن النفس ميزان من 1 ل10، حلو. كم رضاك عن نفسك في اللحظة هذه، في العمر هذا، في اللي أنا أنجزته نواف في حياتي اليوم؟ أقدر أقول لك الآن احتمال يكون ما يزيد عن 1، لأنه أنا لسه ما تعلمت شيء، كل يوم عم بتعلم. لا هذه ما تروح كده، هذه لازم نرجع لها نقعد عليها شوي، هذه الطبقة لازم نسمع منها أكثر. طيب اللي أنا فاهمه إنه لما تقول واحد وأنت أنجزت في حياتك، أنت انتيريور ديزاينر، موتيفيشن سبيكر، وأكثر من ذلك بكثير، عضو في كذا مكان له دخل بالفن، يعني إنجازاتك سابقاك. فلما أنت تقول واحد وأنت واصل مكان، إيش النظرة اللي بتخليك لسه تحس إنه أنت بادئ من الصفر؟ بأمانة رقم 2 ما أظن حوصل له. أوكي. لأن ما حأوصل للشيء اللي أنا أبغاه إلا in the end لما أرجع للي خلقني. بس as long إنه أنا كنواف عايش على هذه الكرة الأرضية، عم بدور، عم بيطلع، بشوف، أنا في مرحلة الآن عم بأستقبل، ولما عم بعطي بمقدار اللي أمامي، لأنه ما بدي أثقل على اللي معاي،
فعم بعطيله قد ما هو يستوعب. يعني بشكل مختلف، أنت قصدك إنه إحنا بشر والكمال لله، وأنت قصدك إنه إحنا في هذه الدنيا عبارة عن ضيوف ضيوف في هذه الكرة الأرضية، نساعد بعض، نتعلم من بعض، نعمرها. نفيد بعض. وطول ما إحنا في هذه المهمة فإحنا لسه بنتعلم. صح، لأنه الإنجازات أو الجائزة اللي أنا بدي أخذها أو الشهادة اللي أنا بدي أخذها، أفضل أخذها من عند اللي خلقني، لأنه هو الحكم الصح، لأنه هو عنده الكمال. الباقي كلنا مثل بعض. جميل جدا. جاهز نخش على طبقة على نفس الوتيرة؟ أكيد. طيب، ما شاء الله عليك، أي صورة أو فيديو أو لما نشوفك في العلن، ما شاء الله عليك مبتسم، بس أكيد عندك ضغوطات. أوه. واو. كيف تتعامل مع الضغوطات دي من جوا ودائما في وجهك في ابتسامة ما شاء الله عليك؟ كإنتيرير، أوكي، عملت ديزاين لفراغات، وهذه الفراغات رتبتها بأدراج. أوكي، فلما أكون في موقف بيكون في تحدي عالي، ضغط عالي، أعطيله حقه بالفترة الزمنية، ومن يوم ما أخلص منه خلاص أدخله في هذا الدرج وأسكر عليه. حتى لو ما انحل؟ أكيد، لأنه أنا I believe مش كل شيء حينحل fast. You need time من ناحيتي أنا عشان أعكس موضوع الحل. كيف لو الموقف أصعب، لو التحدي عالي؟ مو دائما حتقدر تفكر في الموضوع برواق أو صحيح، ولا تقدر تعطي وجهة نظرك في ساعتها، ولا حتقدر تحل في ساعتها أو تجزم، خلينا نقول بساعتها. فكيف تتحلى بالصبر وقتها وتتوكل على الله وتقول إنه أنا عملت جزء لا بأس به، خليني أسيب الموضوع شوية وأرجع له بشكل مختلف. صحيح، أساس أكون متأني بيحلوا لهذا الموضوع، واحتمال رجوع لهذا الموضوع يمكن احتمال ياخد يوم، يمكن ياخد سنة، يمكن ياخد سنين. you don't know. إذا كان طبعا له الأولوية، لا أرجع أفتح هذا الدرج وأطلع هذا التحدي، الضغط هذا اللي جاني، الموقف اللي صار لي، وأفكفكه بسرعة. هل تشوف التحديات هذه شيء يقويك أو تحسها بلاء؟ لا بالعكس، من غير تحديات ما عمره حأقدر أعرف وأتعلم. إيش أكبر تحدي عدى عليك في حياتك؟ والله تحديات كثير، بس أكبر تحدي، لا ما شاء الله كل التحديات بنفس الليفل. أوكي، طيب إيش تعلمت؟ إذا ما تبي تذكر التحدي، إيش أكبر شيء تعلمته من أكبر تحدي أنت واجهته؟ والله حلو السؤال. والله أشياء كثيرة تعلمتها من مواقف، من تحديات صارت، بس أكثر شيء اللي يعني خلالي هذا التحدي جميل واستقبلته بروح حلوة، إنه خليت صديقي دائما هو اللي أروح له وأقول له صار وين دوري أو وين موقفي أو وين أنا في المكان الصح عشان أرد وأنتظر until تجي الوقت، اللحظة، السنة، I don't know. الوحيد اللي هو ربي. Okay. He's always there, he's always helping me. Okay. دائما يسمعك. هو الوحيد اللي أقدر أفتح قلبي completely له. يعني في أسرار داخلك تزعجك وما تعبر عنها. في أسرار في داخلي ومواقف وعادات، طباع whatever، مثلا أكون شاكك فيها، أوكي، أحب أشاركه فيها، أحس الفيدباك، بس تيجي تقول لي ما تشاركها مع إنس مثلك، أقول لك is it important؟ يعتمد. هل
اللي الشيء اللي انت لسه ماسكه او الاشياء اللي انت المواقف تحسها ثقيلة عليك انها مكبوتة في داخلي. داخلك؟ حلو. طبعا ما هي هذه، بالعكس ما هي ثقيلة. وزنها يبسطني. وإذا بدي أطلعها مع اللي معاي أبتدي أشغل الحس الفني كثير، عشان لما تخرج تطلع موسيقى أكثر من ما تطلع موضوع. برافو عليك. فشغفك هو آلة موسيقية تعبر فيها عن ألحان غير مكتوبة، مثل العمارة، موسيقى صامتة. جاهز طبقة على نفس الوتيرة؟ جاهز. طيب، هل شغفك ممكن يكون دخلك، ولا دخلك شيء وشغفك شيء ثاني؟ لو قلت لك الشغف اللي هو الحب لشيء أنا أشوف نفسي فيه، صحيح؟ صحيح. فهل هذا الشيء اللي أنا أشوف نفسي فيه ضروري إنه أرتبه ويكون له دخل مادي لي؟ لأنه في نهاية المطاف كلنا مش هنعيش من غير دخل مادي، عشان ما حيصير فيه استدامة بعدين. فهنا يجي again الحس الفني، إنه أنا إيش الشيء اللي أنا أميل له، وهذا الشيء اللي أنا أميل له هل هو فقط هواية، شغف، استطلاع؟ كيف تقدر تعرف؟ لما أتكلم مع ذاتي، ولما أجلس وأراجع أوراقي، أراجع أدراجي، دولابي اللي مليان فيه كذا أدراج، أفتح كل واحد وأرجع أتأكد. هل نواف من جوا ملخبط ومن برا مرتب؟ من برا ملخبط. لا، العكس أنا شايف. لا، من برا أنا أشوف ملخبط. أوكي. لأنه ما هي من جوا مرتب. طيب، مرتبة. أوكي، يعني الفايلات عندك مرقمة بيك تايم، وما ينفتح فايل إلا في الوقت المناسب. كيف تكتشف طيب إذا هذا شغف ولا هواية؟ إذا ما دخلك فلوس على طول، لأنه بعض الحين تجيك هواية ويجيك حب لشيء، صحيح، فجأة تقول يجيك مطب، يجيك شيء، بعدين تقول هذا الشيء ما قدرت أعرفه صراحة. إلا محمد لما صرت واجد مطلع، أوكي، وخليت الفضول عندي بالقراءة، بتواصلي مع البشر، أتعرف على ناس مختلفة كل يوم عم بتعلم منهم، سواء من كاتب، سواء من رسام، سواء من أحد بيشتغل في مجالات، يعني مجالات مختلفة. أوكي. يعني كل إنسان ما شاء الله تبارك الله أمامك بيتحرك. أنا كل إنسان أمامي أنا قاعد أتعلم منه. طب وكيف تعلمت؟ إيش تعلمت من القراءات وكل هذه؟ إنه إيش؟ طبعا يعني على سبيل المثال، كوني معماري وشغلي في تصميم، بأجلس مع ناس معاي من الفريق العمل بنفس الفكر حقي في التصميم. لوحدهم أنا ما حستفيد، فلازم أروح لأرض الواقع وقت العمل ونشوف هذا كيف يتطبق. الفريق الثاني اللي قاعد يطبق، وهما الفريق اللي قاعد خلاص يوظف على أرض الواقع التصاميم اللي صارت. هنا أبتدي أتعلم من هذا الفريق كيف هذا الشيء يتحط، يعني لأبسط شيء، يعني كيف الإلكتروميكانيكال يمشي في البيت أو يمشي في هذا الفراغ. هذا حد ذاته تعليم. فلو لما نستفيد ونفيد إنه الأفكار كثيرة والأحاسيس كثيرة، وفي أشياء كثيرة بتتولد يوميا داخلنا كبشر. الطريقة الوحيدة إنك أنت تتعلم وتفضل تكون أحسن، إنك تأخذ الفكرة دي وتطبقها على أرض الواقع بالإمكانيات اللي عندك. صح، مزبوط. عشان تقدر تعرف إذا أنت كويس في الشيء ده، أو ممكن إنك يكون لك أهداف مستقبلية فيه، أو إنك تقول لا، الفكرة دي يبغالي أقوي نفسي في الجانب ده وده وده ده عشان أقدر إني أطبق الفكرة دي. بالضبط. ففي كل الحالات سواء ما قدرت تمشي أو قويت، في الاثنين في الأخير هم نجاح. صح، لأنه اطلعت على شيء احتمال ما لقيت نفسي فيه أو مني كفؤ إنه أنا أطبقه، بس اطلعت عليه، لما أرجع أكمل على المجال الثاني بالعكس حيفيدني. يعني زي في العمارة
هي العمارة أم الفنون. أوكي. لما الله راد تخرجت من الجامعة ورجعت، أرجع لسؤالك اللي سألته من نوع من أنواع التحديات. لما رجعت إلى أرض الوطن وبدي أشتغل، طبعا رجعت بدي أفتح مكتب، بدي أعمل تعرف، كان العقل هذا. بعدين وجدت إنه لا، لحظة، طبعا قبل ما أبتدي هذا المجال الشغل، طب مش من الواجب إنه أنا أعرف المجتمع إيش يحتاج؟ فمن يوم ما تخرجت 3 قرون ما زلت عم بتعلم. فما زلت في مكاني اللي هو الاستوديو حقي، قاعد أتعلم إيش المجتمع يبغى. فالتحدي اللي وجدته إنه لقيت اللي الشيء الجميل اللي أنا درسته في الجامعة في بريطانيا كمعماري، وتخرجت ورجعت لقيت المفهوم ما هو موجود غير ب5% من المجتمع اللي أنا عايش معاه. 95% ما هو مفهوم، ما هو واضح. فهنا يجي دوري كمصمم، إنه هل أنا أكون أناني بحت وأقول ما لي دعوة، أنا هسوي مشاريعي وأم done، أو أجي أقول هسوي مشاريعي، هأقبل المشروع كبير صغير، بس إضافة للمشروع أديله نكهة، أشارك أهمية التصميم في حياة الإنسان، الفراغ اللي إحنا نعيش فيه قديش يلعب في علم النفس، نريح الكادر الطبي بدل ما نروح له ونقول له نفسيتي تعبانة، كمان هم تعبوا الكادر الطبي يعني، كمان هدول لهم دور يعني. التصميم الإسلامي، التصميم عامة. بس تخصصت في الإسلامي أكثر أو هوايتك الإسلامي أكثر؟ هوايتي خلينا نقول، شوف، لو قلنا إسلامي تقول لي نواف هل أنت تخصصت بالإسلامي؟ أقول لك صراحة محمد ما تخصصت بالإسلامي، بس تخصصت أو خلينا نقول حبيت إنه لما الله راد ورزقنا بهذا الكتاب الجميل اللي علمنا الاتيكيت، علمنا كيف ناكل، علمنا كيف نصمم، كيف نعمل جاردن، كيف نلبس، اللي هو القرآن، هذب البشرية فصقلها. فلما أجي أقول العمارة ابتدت من بيوم ما ابتدت البشرية. الإسلام جاء في فترة والبشر جو قبل الإسلام، الله رزقنا بهالإسلام، جانا هذا الكتاب الجميل اللي عم بحكينا عم بيسقنا بالشغلات. فأقول لك أعجبت بهذه المعلومات اللي موجودة داخل هذا الكتاب. يعني أديك مثال على السريع، يعني مرة قاعد كده بعمل ريسيرش، بشوف إنه لما أروح لمنطقة ما في جميلة في بحر whatever، وتيجي تبغى تستأجر لك جناح تبغى تقعد فيه، هي غرفة ولا جناح، يقول لك التميز في هذه الغرفة مساحتها كذا، عندك حمامك، عندك كوفي اريا، وعندك أرضية قزاز، شوف الحوت اللي تحتك. كيف أشوف الحوت؟ صور قزاز. فشوف البروباغندا اللي جو عملوها which is like واو أوكي، حبيت فكرة الأكشن اللي صار. أجي أقول ماي جاد، من آلاف السنين سيدنا سليمان نقل عرشها وفاجأها لما نقلها العرش وهي نازلة هتطلع قزاز في الأرض وتحته في موية. الحين بيسووها في دبي وفي البلاد كلها. So we do have this from this book. So this book بالله. it's أنا for me هذا الكتاب يعلم الاتيكيت، يعلمك اللايف ستايل، يعلمك تقرأ كل يوم؟ يس، يعني بالذات لما في بعض أو جزاهم الله خير من بعض الشيوخ اللي ما شاء الله عليهم متحدثين بالقرآن، أطلب منهم إنه أباك تطلع لي الآيات اللي في الصور اللي تخص العمارة، تقراها وتشرح لي من منظور العمارة، رغم إنه هو ما هو معماري، بس أقول له أنت كشيخ مقرئ في هالقرآن وما شاء الله عليك ختمته أكثر من مرة، تقول أعطينا واحدة من المهارات اللي اكتسبتها اللي ترجمت من القرآن. من سورة الرحمن لما تيجي تقرأ بالأخير تك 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 تك، شوف الكرم حق وصف الأريكة اللي في الجنة. الأريكة أريكتين، إيش معناها؟ معناها يا بشر لما تيجي تكرم أكرم، خلك كريم، أنا بعطيك مو واحدة أريكة بديك 2. بتكلم على الإمبرودر اللي في الأريكة، بتكلم على الفيلينج، الحشوة اللي داخل هذه الأريكة، وبيقول لك البوزيشن حقها وهي محطوطة أنت what you're gonna see as a garden design. amazing. يعني
شيء رائع. أحييك إنك بترجع للقرآن وبتاخذ منه المعاني هذه وبتطبقها في حياتنا اليوم عشان تحيي هذا التراث، لأنه يعني صراحة يعني هذا شيء جميل ونبيل. والله تسلم. لأن بصراحة شوف يعني في الجامعة رغم اللي جزاهم الله خير والله يرحم اللي درسوني منهم زاها حديد كانت ماي تيتشر بالجامعة بلندن. ننقل على طبقة ثانية. كيف طفولتك أثرت في مين أنت اليوم؟ نشأتي في الغربية ومسقط رأسي أكود سي من المنطقة الوسطى، فكنت أنا صغير في الأجازات أستمتع بالكتل الرملية الجميلة، كنت أستمتع بطريقة مخاطبة أهل والدي مختلفة، لما يجوا يتكلموا مع بعض، الاحترام، الشفافية، الحدود. ورجعت طبعا بعد الأجازة إلى الغربية محل ما أنا نشأت، فكانت حلوة لأنه قاعد أتعلم كل يوم من كل موجة تجي تطفشني أتعلم منها شيء مختلف، من السودان، من مصر، من بلاد الشام. أوكي، يعني طفولتك كانت حلوة الحمد لله. وأكيد طفولة كل واحد فينا حلوة، لأنها ما صارت كذا إلا هو ربنا طالب أنها تصير كذا عشان يحطني ويحط كل واحد فينا في موقف ويختبره. فإحنا اختبرت وانت طفل؟ ما زلت عم بختبر. وانت طفل؟ من الطفل للآن أنا لساتي تحت الاختبار، كل يوم عندي اختبار. طيب إذا في رسالة تبي تقولها لنواف؟ أيوة. الطفل. نواف الطفل. أيوة. إيش هي ممكن تكون؟ يا بختك كانت طفولتك حلوة. حلو. حلو حلو. طيب جاهز لطبقة؟ طيب أكثر موقف تتذكره يخليك تضحك قدام الناس ما تقدر تمسك نفسك أو تبتسم، يعني موقف ظريف كده. ما هو شيء واحد، أشياء. أكثر شيء يضحك نواف، يخليني فرحان، تضحك من قلبك، تنسى كل شيء حواليك. لما أمشي لوحدي أوكي واستمتع بالسراوندينج اللي حواليا الجميل، سواء من طبيعة من معمار، يخليني بالفعل أضحك من قلبي، لأنه أنا أكون في هذه اللحظة في قمة السعادة، وأن أقول سبحان الخالق كيف مخلي لي هذا الشيء جميل اللي خلاني أفرح ثم أبتسم ثم أضحك بصوت عالي. تبكي؟ دائما لازم أبكي، مصيبة لو ما أبكي. كثير؟ إيش يبكيك طيب؟ لما أكون فكيت ملفي اللي في أحد طلب مني شيء، ليست بتكلم مادي لأنه الإنسان على قدي الحمد لله، اللي يخليني أبكي إنه أكون قصرت بمشاركة معلومة تفيد الطرف الآخر، هذا يخليني بكل أمانة أبكي. وهذا الشيء ما تلاحظه في وقتها، تلاحظه بعدين لما تفكر فيه. يس، إذا قعدت راجعت، إذا بعد ساعات في لحظتها اللي أمامي عم بيتكلم عن موقف من حقي إنه أنا لازم أشارك، من حقي إنه أنا أجي أقول له، بس وجدت إنه محمد الطرف اللي أمامي ما هو جاهز يستقبل المعلومة وأنا ما عندي وقت. I have to leave, I have to go، عندي ارتباط ثاني. هنا I feel like أوكي. طيب واحدة من الأشياء اللي يعني تسويها إنك أنت youth devotee أو شخص تحس نفسك مسؤول عن الشباب الناشئ لحد ما، هل هذا هو معناتها؟ أو إيش؟ بأمانة صحيح كلامك، يعني إحنا كل واحد فينا من واجبه إنه اللي تعلمه سواء 1% 1000% اللي هو ينقله يشاركه للآخرين، لأنه إحنا بنعمر الأرض. yes it is very important إنه أنقل اللي أنا تعلمته
الجيل الصاعد، لأنه هو حيكمل تعمير هذه الأرض. اوكي. ايش تشعر وانت بتعطي معلومة؟ سعادة، أكون مبسوط، بالذات لو تأكد لي إنه الطرف اللي أمامي أستقبلها صح، أكون مرة سعيد. يعني أكون بالنسبة لي هذا أحلى شيء، أسعد إنسان على الكرة الأرضية أكون، ليش؟ لأنه كملت تعمير الأرض الحلوة بما يرضي الله. أتمنى إن شاء الله، نحن نعلم الغيب. حلو، جميل جدا العطاء. مرة مهم. إذا عطينا وإذا حبينا يا محمد حنعطي، وإذا عطينا حنعمر، وكلنا لازم نكون يد واحدة مع بعض عشان نعمر، عشان هذه الطبقات تكون أساسها قوي، هذه الطبقات يكون فيها different levels حلوة. نقول ما دام قلت طبقات ننقل على طبقة ثانية. نقول نبغى صفة فيك أنت ما تحبها في نفسك. تقدر الكسل. I hate it. لأنك تعمل رياضة صح؟ Yes, بس sometimes أحس إنه قاعد في أمور زي اللي شوية أحس إنه زي الكسل. I hate it لما يجيني الكسل. تحس كسل، تحس جلد ذات. كسل يعني أحس لما خلاص الماتور عندي يبتدي بب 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 بب، هذا this part شوية يضايقني، لأنه أنا طماع. أنا إنسان طماع محمد. أحب دائما أطلع، أحب دائما أتعلم، أحب دائما. شغوف نقول مو طماع. شغوف كثيرة قالت صح، بس طماع تعمل طنق أقوى. أوكي. sometimes في كلمات. طماع في العطاء والفائدة للناس ولنفسك. يس، لأنه حبيت لما جيت قلت طماع في كذا وكذا، لأنه أوكي. مفهوم طماع إنه قصدهم طماع مادي، صح؟ أوكي. صح؟ صح. لأنه للأسف نسبة كبيرة صارت الناس طماعة مادية. أوكي. which is وسخ الحياة. أوكي. لما أكون طماع، بس لما أكون بأسعى إنه آخذ أتعابي اللي أستاهلها وبتجيني بركة فيها إنه أنا أكمل مسيرة حياتي. this is wow. أنا بالنسبة لي هذا الإنسان الغني، الإنسان الراقي، الإنسان الأرستقراطي. لأنه مفهوم الأرستقراطية عندنا ما هو موجود. طماع في العطاء، طماع في العطاء، طماع في الحب، طماع في البناء، طماع في كل شيء. أوكي. طماع إنه أعرف، يعني ما تجلد نفسك، ما تحس إنك بتسوي كفاية، ما تحس دائما في صوت قاسي عليك داخل. لا. تتكلم مع نفسك بحنية. يا مهم، لأنه في بعض الطبقات حقت الحنية تسمعها يبغى لها شدة، بس لسه طبقة حب جميلة، زي لما تسمع الأوبرا. إيه، العلاقة مع الذات يبغى لها دائما شغل. يس، ضروري، ضروري جدا ضروري. يعني أنا مع ذاتي لازم دائما بين أعرف أنا إيش سويت، إيش عملت، إيش قلت. طيب العكس، طيب صفة تحبها في نفسك والناس تحبها فيك. صراحة الآن ما لقيتها، وصفة في الناس تحبها فيني. أيوة كده أحد يقول لك شيء معين تسمعه من أكثر من شخص. بأمانة ما ركزت، بس كلهم يقولوا أشياء حلوة. أكثر شيء تسمعه متكرر. يعني أكثر شيء إن أبدعت يا مهندس، إبداع أكثر، مبتسم دايما تجيني بعدها. الله يديك طولة العمر، بس لما الدنيا دي تخلص إيش تبغى الناس يتذكروك فيه؟ باللحظة الحلوة، بالكلمة الحلوة، استغفروا يعني الله يرحمه الله، هذا الرحمة حلوة. وكيف تحس؟ هل أنت مرتاح من هذا الهدف حياتك للوقت الحالي، ولا تظن ممكن تسوي أشياء تانية تحسن فيها؟ أكيد أكيد في أشياء تانية. زي إيش؟ يعني كل ما تجيني الفرصة وأعطي، كل ما تجيني الفرصة وأقدم شيء حلو في مشاركة لنا كلنا، لأن نهاية المطاف يد واحدة ما تصفق. لما نكون مع بعض هذا شيء حلو، وأحس إنه من الضروري إنه بجانب عملي أيضا أكون لي دور مع السوسايتي من ناحية بناء مجتمع، مشاركة. هذه مرة مهمة، إنه عندي فكرة أو عندك فكرة أو أي أحد نتشارك مع بعض نطلعها.
في نهاية المطاف هي بتطلع باسم البشر اللي عايشة على هذه الأرض. It doesn't have to be نواف عملها. نواف عملها for me هذه أشوفها الطبقة اللي قاعد تضغط عليها كده بطريقة مو حلوة. اوكي، على سيرة نواف اللي بيضغط عليك، نخش لطبقة أعمق تك. الحين النجاح أو الإنسان لما ينجح دائما في قدامه مشاعر معاكسة للنجاح ده، أو صوت داخلي يقول له يا أخي في أحسن منك، أنت كيف حتنجح، أنت دائما في صوت، بالذات للي ينجح ويعمل أكثر يصبح يرتفع أو يكون على الخريطة بشكل واضح. أيوة. فالتحديات تزيد. إيش العمل اللي بعد كده؟ أوكي، كيف تتعامل مع الصوت ده؟ للآن أقول لك أنا ما نجحت، أوكي، ولكن لما أبغى أجي أقدم أشارك ما بداخلي كفكرة كمبادرة whatever أبغى أسويه كتصميم، أوكي، قبل ما أقدمه أشوف مين اللي قبلي سبقني بهذه الفكرة عشان ما أكون مقلد وأعيدها. 1 2 مين الجمهور اللي حيستقبلها؟ هل هي مناسبة لهذا الجمهور؟ هل هي مناسبة للحقبة الزمنية اللي احنا عايشين فيها، الاقتصادية، التاريخية، الثقافية، everything. هنا يجي دور هذه الطبقات. إذا جات في الوقت المناسب معناها نجحت وسجلت في التاريخ إنه في اليوم الفلاني تم تنفيذ كذا، طلعت بفكرة كذا بسبب موقف كذا. بس لو رجعت فكفكت هذا الشيء حلقة في رواد قبلي عملوا، فاللي قبلي ضروري أنه أنا كل اللي أعطوا، ما حقول كل اللي نجحوا، حقول كل اللي أعطوا لأنه الكل ناجح. أوكي، ما دام بيصحى الصباح وبيطلع وبيروح وبيجي، نجاح عن نجاح يختلف طبقاته طبعا. ولكن لازم أعرف اللي قبلي إيش سووه عشان ما أرجع أعيد. يعني don't reinvent the wheel. حاول تلاقي الشيء اللي يعجبك ومن هناك أحط بصمتك أنت عليه. يعجبني 1 ويكون مناسب للحقبة الزمنية اللي أنا عايش فيها. لأنه كل شيء يعجبني، يعني كل إنسان مبدع، فأنا أجي أقول هل هذا هو الوقت المناسب اللي أنا أقدم فيه هذا الشيء؟ إيش أول ما تصحى الصباح كده لسه أول شيء تصحى فيه في الصباح إيش يخليك تبغى تقوم تبدأ يومك؟ أطلع outdoor، أشوف ضوء الشمس الجميل. ما في شخص معين يجي في بالك تقول أبغى أشوفه؟ والله كل الناس، أحب كل البشر، أحب دائما أشوف ناس. أوكي، ضوء الشمس. يس. واليوم الجديد، الصفحة البيضاء الجديدة اللي عم بفتحها، أشوف كيف يعني ما تحاسب نفسك على الماضي، أنت إنسان عايش في اللحظة أكتر. لا، ده definitely أحاسب نفسي وأعرف إيش كانت غلطتي وأتعلم كيف أكون فنان بعدم إعادتها. بس تسامح نفسك. I have to، لأنه الشمس حتشرق وحترجع تشرق. إذا حقعد ما حسامح حالي وعاتب حالي فأنا صرت مكانك سر. so I'm gonna give دائما طاقة سلبية. في نهاية المطاف أبغى أدي طاقة إيجابية. إذا بدي أدي طاقة إيجابية، أي موقف أنا غلطت فيه وغلط كثير وقاعد أتعلم ما زلت من غلطاتي، وغلطاتي اللي بكرة حسويها. يعني الغلط وارد، فالواحد يسامح نفسه ويقلب الصفحة. أسامح نفسي، بس قبل ما أسامح نفسي لازم أعرف إيش هي الغلطة اللي أنا سويتها وليش عملتها، وين كانت نقطة ضعفي، وين كانت قوة، وين الشيء اللي كنت لازم أسويه، وأخليها كنموذج عشان ما أرجع أعيدها. عشان هل تكابر داخليا في انك انت غلطان لو انت عارف، ولا لو انت غلطان تعترف انك انت غلطان في وقتها؟ لا، أعترف. أقول لك لا أعترف على طول. إيه. على طول. يس. وأحب أسمع اللي أمامي يقول لي وين النقطة اللي أنا غلطت فيها. طب كيف تعرف إذا الشخص هذا ما بيكون معك صادق؟ إذا كان مجامل أو بيكون عنده أجندة مختلفة. مور أعطيني مثلا. يعني قال لك أنت غلطان في شيء معين وأنت ثقة فيه تسمع له، بس مو معناته يمكن هو جايك من مكان ضعف بشري فيه أو وبيحطوا عليك كحمل. يبان
كيف يبان؟ واو، من الطبقات اللي يقعد يتكلم فيها، لأنه من الضروري من خبرتي البسيطة لما أقرب علم النفس كثير وبجتمع مع شخصيات مختلفة جميلة مثقفة بجميع المستويات الطبقية، تسهل لي أقرأ اللي أمامي وأعرف إذا كان هو مجامل ممثل بطبيعته، لابس توب مش توبه، very clear. وهذا الشيء يتعبني sometimes، فحاول لما أقابل اللي أمامي أعمل حاجب، لأنه الحجاب is so important، إنه أخلي الحجاب يكشف البارت اللي أنا أبغاه، البارت اللي ابتدي أنزعج منه ابتدي أخلي الحجاب يجي عليه عشان ما ضايق حالي. طيب يعني شعورك بالشخص اللي قدامك عالي، اللي هو يسموه emotional intelligence أو الذكاء العاطفي عالي عندك، فقراءتك للأشخاص تقصد الفراسة؟ أو تحت بند الفراسة. نعم صح، أخذتها من أهل أبويا، لأنه أهل أوكي. أبويا يعيشوا فين؟ في الديزرت، أوكي. which is نجد، أوكي. which is beautiful. أروح أقضي الويكند في عند my cousin في زدير، واو it's beautiful. التلال، كيف الناس تعيش، يعني أقل ما فيها عم بمشي على تراب، واو الطاقة هذه الحلوة الإيجابية اللي قاعدة تجيني. في نقطة حلوة ذكرتها اللي هي قراءتك للشخص مهمة، إنك تفتح جدا. مع بزنس أو ما تفتح مع بزنس، يس. فتفعلها في أوقات وتغلقها في أوقات. صح. تفعلها عشان ما نحكم على الناس، تفعلها لما تحتاجها. صحيح. كيف تعرف متى تحتاجها ومتى؟ حلو، من أول لقاء لأي شخص أقابله أحب أتعرف عليه، أوكي، بحدود إنه أنا أعرف وش هالإمكانيات اللي عند هذا الشخص اللي أمامي، أوكي. من الشغلات اللي الجميلة اللي موجودة ذات مع هذا الإنسان إنه أنا كيف أقدر أشارك ما اللي عندي ونكمل لبعض and we do this مشروع بسيط كبير whatever it is مع بعض. حلو، تعرفك على الشخص بدون أي حكم، وقتها تكون فكرة كافية. يس، من غير أي حكم. اللي أقصده واللي حابب أكد عليه محمد بأمانة، إنه لما أشوف أي أحد ما أحكم عليه من أول وهلة أشوفه، لأنه sometimes في الإنسان في إحساسه الداخلي دائما يقول لك عجبني ما عجبني، إيش لا ليه كده شكله ليه كده شكلها. This is أقوى شيء موجود داخل الإنسان. هذا الشيء لغيته. كل الناس أنا أمامي جميلة لأنه اللي خلقها ربي، ونعم بالله، وكلها أتقبلها وأحب أستمع لها. أزعل إذا ما فهمت اللغة حقته، إذا كانت لغته غير لغتي والله I feel sad. فتحس إنه قدامك مشوار إنك كيف تكون مرن أكثر في تقبل الناس. يعني المواجهة المواقف دي تعلمك كيف تنظر بشكل أوسع. يس. أكيد لأمور كثير تخليك بالأصح أو خلتني يا محمد أكون مثل ما اللي علموني جزاهم الله خير في المدرسة وفي الجامعة، في الجامعة أكثر، كيف أكون الطير اللي طاير وينظر من فوق دائما ما ينظر كذا. So my perspective is هذا الشيء صراحة اللي أقول لك أنا مبسوط منه، إنه لساتي قاعد أتعلم، إنه حتى لما طالع على الشيء من فوق لو في بارت مني شايفه أحاول كيف أتفنن أبرم عشان أشوف البارت اللي استوعبه. هذا مرة مش سهل الواحد يطلق حكم على الناس، وبس صعب إنك يكون عندك صبر داخلي إنك تستوعب الإنسان، لأنه الناس كلها جميلة، بس إنك تكون عندك الصبر والهدوء وطولة البال إنك تشوف وجهة نظر الشخص اللي قدامك. يس، لأنه إحنا سريعين الانطلاق الحكم. تحس الحياة اليوم السريعة خلت الشيء هذا يعني يقل، اللي هو الواحد يعطي وقته للناس بأمانة الحياة لما أجي بحلو النقطة اللي قلتها أنا بالنسبة لي إنه الحياة سريعة الآن، أجي أقول لك الحياة
هي نفسها ديلي، الشمس عم تشرق في هذا الوقت، عم بيصير الظهر، بيصير المغرب، it's the same. بس أنا كنواف لازم أكون كثير حذر إيش أستقبل من كم من طبقات عشان أوزن سرعة السبيد حق اللي أنا بدي إياه. or otherwise إذا أنا كنت الطماع من زاوية أخرى وهي زاوية إن أنا بدي كل شيء أعرفه as it is، لا الحياة مو صارت سريعة، صارت نبغى طبقة من طبقات نواف ما حد من الناس يعرفها. حقيقتي إيش حقيقتك؟ إنه أحب الكل. ما عندك أعداء. ما لقيتهم لسه عشان أقدر أقول عندي. ما عندك مشاعر فيها زعل تجاه أي أحد مصف النية، وما عندك تحب كل أحد، هذا اللي بتقوله؟ صحيح، لأنه الحجاب ريحني، خلاني خلاص أي شيء حستقبله حيضايقني خلاص عملت له حجاب يصير قوي مني، وما فصرت أحب، فصرت الآن أكثر الناس كلها أحبها، ما عندي مشكلة معهم. وحطيت الحدود طبعا، يعني خلينا نقول حطيت الطبقة المناسبة إنه ما أستقبل أي شيء يضايقني عشان ما أزعج حالي. أوكي. لأنه أنا بالنسبة لي ما هي يمكن حلوة أقول يزعجني، بس أجي أقول ما هي لغتي أو ما هي طبقتي، فأنا ليش أتدخل فيها؟ ليش أنا أكون إنسان طماع أو لقوف في شيء ما يخصني؟ فحلو أكون منتبه. شيء واحد تبغى تشاركه مع الأجيال القادمة، نور كذا حسب خبرتك كلها لين اليوم بتعطيهم هي في جملة واحدة. الحب إنه نكون كلنا مع بعض، نحب بعض علشان نقدر نكمل ونعطي. هذا شيء مرة أساسي ومرة مهم إنه يكون موجود. من غير حب صراحة كله تمثيلية، فيلم whatever they call it. يعني خلنا نحب بعض، خلنا نتعلم من بعض، خلنا نكون مصداقين مع بعض، ولا نكون ضعفاء بالترابط، خلنا نكون راقين. الرقي مرة مهم، والرقي هو بالعلم بالثقافة وليست بكماليات، بأساسيات. حلو. فالأساسيات هذه مرة مهمة إنه إحنا نكون فيها مع بعض ونعرف بعض ونتعلم من بعض بجميع اختلافات. أرجع أكد أنواع الطبقات. أشكرك على وقتك وتعرفنا عليك بمنظور تاني، حقيقي شرفتنا وأنسنا. بالعكس، شكرا لكم، وأنا تعلمت منكم وحبيت اختلاف الطبقات هذه كثير، علمتني. الحمد لله. الحمد لله، والقادم أجمل إن شاء الله. إن شاء الله بحول تعالى. شكرا. إن شاء الله. شكرا لكم جميعا حبيبي.